السلام عليكم، الف صلاة وسلام على الحبيب مصطفى. ان شاء الله حبيت نطلع عليكم طله خفيفة بوصفه خفيفة. كما راكم تشوفوا معايا هنايا راني درت la sauce كما راكم تشوفوا، يعني crème fraîche، fromage، عندي دجاج بعد ما كنت قليته وتبلته مليح ب les épices، يعني كل واحد les épices اللي عنده، يعني نزيد نضيفوها مع ال crème fraîche. ال fromage تستعملوا اي نوع كان عندكم، يعني تاع المكعبات ولا تاع الطرف ولا تاع البيدون، l'essentiel. ومن جهة اخرى غليت شوية، درت غليت شوية روز وغليت شوية مقارونه، يعني حبيت نديرهم ب la sauce بيضاء كما راكم تشوفوا، crème fraîche ودجاج، يعني عشاء خفيف ظريف كما راكم تشوفوا، même pas يعني 10 دقائق ووجدت معنا. هذه الوصفة تاعنا اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم. تقديم خفيف، تقديم كما نقولوا ساهل، بنه خرافية ما نحكي لكمش. ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم الوصفة هذه، وكنت خفيفة ظريفة عليكم. وما تنساوش البنات، ربي يحفظكم، j'aime، commentaire، ال partage. Bye bye.